عليكم؟ كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم جيت بفيديو جديد اللي هو عصير سهل واقتصادي كيوجد غير في 3 دقائق، اللي كيتكون من مكونات بساط بزاف. المهم نبداو الفيديو. كنحتاجو بنانه وحده، وكنحتاجو عصير الليمون، يعني تقريبا 3 الليمونات ولا 4 الحبات ديال الليمون، وشوية ديال عصير ديال الحامض. وهنا في خلاط كهربائي قطعت البنانه قطع صغار، وغادي نضيف عليها شوية ديال الحامض، يعني تقريبا معلقه صغيرة ديال الحامض. ومن بعد غادي ان شاء الله نضيف عليها العصير ديال الليمون. انا كنت طحنت تقريبا شي 3 4 الحبات ديال الليمون وصافي. المهم هنا غنضيف السكر غنضيف 2 معالق ديال السكر. السكر كيبقى حسب الذوق. هنايا كنت كنطحن العصير، وكنتمنى فيديو اليوم يكون عجبكم. وهذا العصير كيكون ساهل، يعني بالنسبة لشهر رمضان في الدقائق الاخيرة يمكن لك تصوبيه وكيجي ساهل، والمذاق ديالو كيجي زوين بزاف ورائع. كنتمنى تجربوه وتردوا ليا الاخبار. كان هذا هو فيديو اليوم، كنتمنى ينال اعجابكم ومرحبا بكم في قناتي. كنتمنى دعمكم ليا ب like واشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. الى اللقاء.